السلام عليكم خواتاتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اولا نبدو بصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كي راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا ربي، وكل فيديو من فيديوهاتي يلقاكم بخير وصحة والدعوة هانية. اليوم البنات جبت لكم هاد la vidéo تاع هادو les mini sandwichs vraiment top. سمحوا لي على الغيبه، طولت عليكم بزاف بزاف، راني عارفه، mais لا غالب لي ظروف تحتمت عليا. انا ماذا بيا نكون à jour معكم، mais لا غالب، mais ان شاء الله يا ربي هاد الرجعة رجعه قوية ان شاء الله يا ربي باذن الله. voilà، كما راكم تشوفوا هنايا جبت لكم هادو les mini sandwichs بواحد الحشو رائع رائع vraiment top. تبعوا هنا مراحل خطوة بخطوة ودوك تشوفوا. هنا عندي كاس، عفوا، ربع كيسان تاع فرينه. انتم على حساب افراد العائلة تزيدوا في المقادير ولا تنقصوا. bon، ربع كيسان فرينه، عندي هنايا كاس الا ربع تاع زيت، عندي مغرف كبيرة تاع سكر، مغرف كبيرة تاع خميره الفوريه، خميره الخبز. voilà، كيما راكم تشوفوا نحطوا كاع المقادير في خطره. وهنايا عندي كاس تاع حليب، كاس الا ربع ناقص deux doigts presque تاع حليب. نلمو العجينة كما راكم تشوفوا، ومن بعد نزيدو نكملو بالماء دافي. الحليب يعطيها قوام رائع. voilà، نبسو قبل هذيك الفرينة في الزيت اللي درناه. والله خياتي tellement مدا زمان ما حطيتش فيديو، الهضرة تالفت لي، المونتاج تالف لي، غير سمحوا لي، mais راهي اول زعما اول بداية. l'essentiel ان شاء الله يلقاكم هاد la vidéo كاع بخير وبصحه جيدة، واهم شيء هي الصحة. voilà، هنا بعد ما نلموها العجينة نعجنوها غير شوية. toujours الخبز هذوك les brioches toujours يبغوا شوية تاع دلك، يعني نعجنوها même pas 5 دقائق غير قد لي ترطب لنا العجينة، يعني تولي ملساء. نغطوها مليح ونخلوها ترتاح مده ربع ساعة. voilà، هنا فيما يخص الحشو، قطعت حبه بصله كبيرة كما راكم تشوفوا petits dés، نديرو شوية زيت ونخلوه يتقلى حتى يولي caramélisé. هنايا رابيت زوج سنينه تاع توم، حتى تبان لي بصل مليح مليح، عاد باه رابيت التوم، خاطش التوم راكم عارفين ما فيهش بالخف ينحرق. هنايا درت حبه طوماطيس كنت قلعت لها كاع القشرة الفوقانيه وقطعتها petits dés ونحطها مع البصل، ودرت مغرف صغيرة تاع tomate concentrée، طماطم مركزه. ونجيب هنايا كان عندي شوية عفوا دجاج، رابيته عفوا طحنته وحطيته مع الحشو. نتوما هنايا لكم الاختيار، الحشو لكم الاختيار، بصح هذا الحشو vraiment يجي بنين بزاف بزاف. هنا فيما يخص les épices عندي فلفل اسود، عندي ملح، عندي كركم كما راكم تشوفوا، درت زنجبيل اللي هو سكنجبير، درت غي à peine تاع قرفه غي شوية، ودرت les épices تاع الدجاج. هنا شوفوا بعد ما طلق لي البصل الماء وهذيك الطوماطيس زعما ما شاء الله تجي، يعني ما تجيش ناشفة. voilà، شوفوا هنايا بعد ما ارتاحت لي قلت لكم مده ربع ساعة la pâte تاعكم، شوفوا كي تجي. نشكلو هنايا كريات صغار، قلت لكم نتوما على حساب افراد العائلة تزيدوا ال quantité ولا تنقصوا. هنا دارت لي 8 تاع les boules. voilà، هنا نسقموهم نديرهم على شكل دوائر. هادو قادرين بهاد الاخر ديروا mais راه جاي شهر رمضان ان شاء الله يا ربي، رمضان على الابواب ان شاء الله باذن الله. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. هاد la recette vraiment رائعة، خفيفة، ما تضر ما والو. Voilà نحلو هكا العجينة تاعنا كما راكم تشوفوا، نحلوها رقيقه، يعني السمك يكون رقيق. نحط الحشو تاعي، وندير fromage râpé، ولا ديروا فرماج اللي عندكم، يعني اللي متوفر ديروه. قلت لكم الحشو اختياري. وهنايا كي طاب لي ال viande تاعي، درت حبات تاع زيتون effilé، غير هكا حبات. شوفوا كي نبلعها على شكل قوارب، بلعوها مليح مليح باش ما تخرج لكمش، parce que غادي يعني شوفوا يعني هنايا عبصت عليها كيما حنا نقولوا، وباش كي تجي ما تجيش منفوخه. دوك تشوفوا القوام تاعها كي غادي يجي. نزيدوا الحبة الثانية باش ما نطولش عليكم. ان شاء الله يا ربي هاد العودة عوده ميمونة ان شاء الله باذن الله، يعني ما كاش les absences ان شاء الله باذن الله. الانسان يقعد بصحته، هذيك هي الصحة والهنا، ما كاش كيفهم. وان شاء الله نعاود نغيب عليكم ان شاء الله باذن الله. Voilà toujours كي تبلعوا هذيك الحبة عاودوا عبزوا عليها هكا باش كي تجي يعني السمك تاعها ما يجيش. وهنايا هاد l'astuce، هاد الكريمة اللي راني نوجد فيها، انا خليتهم قد ما وجدت الحبات تاوعي خليتهم يريحوا. نوجد هنايا زوج باطا تاع T-Suisse. Sinon اللي ما عندهش فرماج طبيعي ولا ياوخ طبيعي يدير 3 حبات فرماج عاديين. اللي ما عندهش، واللي متوفر عنده ال yaourt nature يدير yaourt nature. وزدت انا هنايا معاه واحد الصلصه، يعني sauce algérienne، وتخلطو يعني ن étaler بها من فوق هذوك الحبات تاوعي، تجي واحد الذوق رائع. ودوك تشوفوا شهيتكم حبيباتي في الجنة، سمحوا لي بزاف بزاف. يعطيني يعني هذاك اللون الذهبي. دوك تشوفوا ن étaler كاع الحبات هنا بعد ما ارتاحوا لي، شوفوا غير بشوية باش ما تكسرليش الخميره. Étaler كامل الحبات كيف كيف. هذه الصلصه يعطيها بنه على بنه. ومن الفوق درت شوية تاع fromage râpé. واش تكونوا شاعلين ال four تاعكم، طيبوها يعني في الوسط باش تحت تحمر لكم، يعني تحكم هذيك la dorure تكون شابه. ومن الفوق تاني Voilà. شوفوا هنا بعد ما طابت لي، الله الله شهيتكم في الجنة حبيباتي. تجي vraiment la pâte خفيفة خفيفة بزاف بزاف، ما تقهم ما تضر ما والو. شوفوا هنا القوام تاع la pâte كي راهي رائعة، جربوها. Surtout قلت لكم بما ان مقبلين على شهر رمضان ان شاء الله، جربوها على ضمانتي، راح يعني تاكلوا وترحموا. شوفوا هنا قسمت لكم حبيبه، شوفوا القوام تاعها يعني خفيفة خفيفة قطن. وهنايا حبيبتي كملنا la vidéo، الى فيديو قادم ان شاء الله. خليتكم الراحة، تهلاو في رواحكم ومع السلامة.